اهلا يا اصدقائي، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. بدات سلسله الفريلانسنج وعملت فيديوهين جمال جدا كتمهيد للموضوع. النهارده بقى تالت فيديو في السلسله دي، ويعتبر من اقوى الفيديوهات اللي هتتعمل عن الفريلانسنج. لو ما اتفرجتش على الفيديوهين اللي انا عملتهم قبل كده مهم جدا تتفرج عليهم، هسيب لكم اللينك بتاعهم في الديسكربشن. قبل ما ابدا روح هات ورقه وقلم كده عشان تكتب ورايا، عشان الكلام مهم جدا. ايوه قوم روح هات الورقه والقلم، يلا انا مش بكلم نفسي، بقول لك انت. هعتبر انكم جبتوهم. يلا بينا نبدأ. هتكلم عن ايه بقى في فيديو النهارده؟ الفيديو ده كله بيجاوب على سؤال واحد، وهو سؤال مهم جدا. السؤال ده ممكن يتسال باكتر من صيغه. انا ليه يا محمود بقدم على الشغلانات وما بتقبلش؟ انا بقدم على شغلانات كتير جدا ومحدش بيعبرني. ازاي اخد اول شغلانه؟ ازاي اكسب اكبر قدر من الشغلانات على مواقع العمل الحر؟ ازاي اعمل فلوس كويسه زي ما انت عملت كده من مواقع العمل الحر؟ ازاي العميل بيختار؟ بناء على ايه بيختار؟ اجابه كل الاسئله دي هقولها في فيديو النهارده، وشويه تفاصيل مهمه جدا ممكن تكونوا بتسمعوها لاول مره. هلخص الموضوع كله في 10 نقاط. يلا بينا بنبدا باول حاجه. خليك اونلاين وقت كتير على قد ما تقدر، حتى لو هتقعد 18 ساعه فاتح الجهاز واونلاين. ليه بقى؟ لان العميل لما بيجي بيختار بيشوف مين اللي فاتح قدامه ويبدا يكلمه. مثلا دي شغلانه انا كنت منزلها قبل كده كعميل، انا اللي كنت منزل الشغلانه وكنت بختار حد فيها. ببدا ابص كده، شايفين انتوا كده النقطه الخضراء دي معناه ان ده اونلاين. ده اللي انا شغلته معايا قبل كده. ده اوفلاين. اونلاين. فالعميل هنا في الغالب هيدي افضليه للناس اللي فاتحه ويروح يكلمهم عشان يناقش معاهم المشروع. ولو انت محظوظ وبعت لك وانت اوفلاين واتاخرت عليه، هيبعت لغيرك وهيتفق معاه على طول. طبعا سمعت الكلام وقعدت اونلاين وقت كتير. الوقت اللي انت فاتح فيه ده بقى قدم على اكبر قدر من الشغلانات اللي انت ممكن تعرف تعملها. هيجي حد يقول لي طب انا قدمت خلاص بالثمانيه بيد اللي معايا ومش عارف اقدم تاني، او الكونكتس اللي معايا خلصوا. هقول لك اشترك في عضويه مدفوعه، في مثلا عضويات بدولار، عضويه ب5 دولار، بتديك بيدز كتير. ما تبصش للموضوع ايه ده وانا هدفع فلوس عشان اشتغل. المبلغ اللي انت بتدفعه للعضويه ده اللي بيديك بيتز كتير، بيخليك تعرف تقدم على شغلانات كتير ممكن تجيب لك فلوس كتير. مبلغ قليل اصلا، اللي هو دولار او 5 دولار، اللي هو انت ممكن تصرفهم في اكله او في شوكولاته او حاجه بتشتريها، يعني مش مبلغ لا يذكر يعني. انا عن نفسي مثلا مشترك في العضويه اللي هي 5 دولار، بتديني 50 بيتز كل شهر. طيب فرضا انا خلصت ال 50 بيتز دول، هعمل ايه؟ في حاجه حلوه جدا في موقع فريلانسر، وهي ان انت كل ما بتقدم على شغلانات، او كل ما بتتقبل في شغلانات، او كل ما بتعمل مايلستون، وكل ما بتعمل حاجه اكتر في الموقع، كل ما بتكسب فلوس وهميه غير الفلوس الحقيقيه اللي انت بتكسبها. بالفلوس الوهميه دي تقدر تشتري بيتز جديده على الموقع. تعالوا اوريكم ازاي. بنخش على البروفايل كده، فيو بروفايل، بنلاقي هنا ماي ريوردز. زي ما انتم شايفين هي دي الفلوس الوهميه اللي انا بقول لكم عليها، اللي انتوا تقدروا تشتروا بيها بيتز. تعالوا اوريكم ازاي. انا ترتيبي في موقع فريلانسر هنا 5059 من اجمالي كام؟ 40 مليون 293 الف يوزر. متخيلين ال 5000؟ وشوفوا كده وقولوا لي الرانك بتاعكم كام لو انتم موجودين على الموقع بقالكم فتره. المهم، تعالوا اوريكم ازاي بنشتري كريدت شوب. الفلوس دي بقى ممكن تستخدمها في انك تشتري بقى الحاجات دي كلها. انا مثلا عايز ارجع 50 بيدز باك، او احط 50 بيدز في حسابي. طبعا ما ينفعش تشتري بيدز اكتر من العضويه اللي انت مشترك فيها بتديها لك. فانا هنا اكبر بيدز ممكن اشتريها ال 50 بيدز اللي هم زي اللي في العضويه بتاعتي. فبضغط باي ناو. ازاي بقى افعلهم في الحساب بتاعي؟ ريوردز. باجي هنا كده، ثواني اوريكم انا متاح ليا كام بيد بره، ولما اضيفهم هيبقوا كام. زي ما انتم شايفين هنا كده فاضل لي هنا 29 بيتزا ما استخدمتهمش من العضويه بتاعتي. تعالوا كده بقى نرجع هنا، لو ضغطنا عليها اكتيفيت فعلهم لي. تعالوا كده هنا ريفرش، رجعوا 50 زي ما هم. طبعا في 29 بيتزا ضاعوا في الهواء، بس يلا فداكوا. 29 بيتزا يعني 29 تقديم على شغلانه، والله يلا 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 مش مشكله، فداك والله. هعيط عليهم. يلا خير خير الحمد لله خير. انا لسه كنت بقول لكم ما ينفعش تاخد بيدز اكتر من اللي العضويه بتاعتك بتديها لك، فمعنى ذلك ما تروحش تشتري غير لما تخلص البيدز اللي متاحه ليك. خلصنا من حته البيدز دي. مهم جدا انك تقدم في الوقت الصح، وهو الوقت اللي معظم الشغلات بتنزل فيه، او الوقت اللي معظم الاجانب بيبقوا صاحيين فيه. هو الوقت مثلا اللي في الدول العربيه ما بين فتره المغرب لغايه الساعه 4 الفجر كده ولا حاجه. اعمل ريفرش كتير كل شويه بحيث انك تلحق الشغلانه اول ما بتنزل. معظم العملاء بيختاروا الفريلانسر اللي هيشتغل معاهم اول ما الشغلانه بتنزل. طيب خلاص قعدنا وقت كتير، قعدنا في الوقت الصح. تاني حاجه هنا بقى، اكتب بروبوزال قوي جدا جدا يقنع العميل بيك ويخليه يختارك. ازاي بقى نكتب بروبوزال قوي؟ ده اللي هنتكلم عنه دلوقتي. تعالوا اوريكم عملي، مش هتكلم ببقي.
بفضل اعمل سكرول لغايه ما يقابلني الشغلانه اللي انا شايفها مناسبه ليا، وليكن مثلا الشغلانه دي شكلها حلو كده وانا اعرف اعملها. زي ما انتم شايفين من الشغلانه من بره كده انه عميل عمل شغلانه في الموقع قبل كده، مخلص شغلانه اهوت، في 27 واحد مقدمين على الشغلانه وعايز يعمل فيديو اعلاني لمعرض اساس. هنخش على الشغلانه. طبعا هنا ميزانيه البروجكت من 30 ل 250. خلينا بقى نشوف بنكتب ايه هنا. طبعا انا بستخدم اسطمبه جاهزه في معظم البروجكتات، بس بعدل عليها بناء على كل بروجكت وبناء على متطلبات كل عميل. فتعالوا دلوقتي انا هضغط يحط لي التكست اللي انا عايزه. زي ما انتم شايفين ان الكلام اتحط كده مباشره، بس انا هعدل عليه بقى بناء على الوصف. اول حاجه تساعدك ان البروبوزال بتاعك يبقى قوي، ان تحط للعميل اعمال انت عملتها زي اللي هو عايز يعملها بالظبط. مثلا هو عايز يعمل اعلان لمعرض اساس، انا اروح ادور في البورتفوليو بتاعي يعني حاجه قريبه او حاجه زي اللي هو عايزها دي بالظبط. ففي كام بروجكت في دماغي كده ينفع احطهم هنا، فاروح اجيبهم واحطهم له هنا. اروح افتح البورتفوليو بتاعي، ده ينفع مثلا وده ينفع وده ينفع وده ينفع كمان، ده كان لمعرض اساس وانتريهات وكنب وحاجات زي كده، وده ينفع. المهم هختار 3 لينكات من دولت مثلا واحطهم في البروبوزال بتاعنا. طبعا همسح الكلام اللي ملوش لازمه واعدل الكلام اللي هو مش منطبق مع الشغلانه او ما ينفعش. يعني انا مثلا بقول له هخلي الشغلانه دي تخلص النهارده، فممكن الشغلانه ما ينفعش تخلص النهارده اصلا. العميل هيقول ايه اللهبل اللي هيخلص لي الشغلانه في يوم واحد، ده هيسلقها لي. اما لو حاجه مثلا تخلص بسرعه هقول له هخلصها لك النهارده، وهقول له ان انا اقدر اشتغل فيها دلوقتي كشد العميل، ان انا مش هانتخ واقعد له في البروجكت بتاعه اسبوع ولا شهر مثلا. معظم الشغلانات في عالم الفريلانسنج بتخلص بسرعه جدا، ما بتطولش. العميل بينزل الشغلانه عايزه تخلص بكره النهارده بالكتير، يعني اللي هو ممكن 3 ايام يبقى عامل معاك واجب او اسبوع مثلا. عايز اقول لكم على حاجه، انت ممكن تروحوا تاخدوا الكلام كوبي من فوق بدل ما تقعدوا تكتبوه. يعني مثلا هتاخد ده كده بروديوسر فيديو، يبقى هيفهم ان انت قريت وصف الشغلانه بتاعته. في ناس بتكتب اكتر من كده، ده كاتب ملخص قوي. في ناس بتكتب مثلا 4 5 سطور ولا حاجه. حاول تاخد كلام من اللي هو كاتبه. هتقول له بعديها I did projects like this before، وهقوم حاطط له ال3 لينكات اللي انا اخترتهم مسبقا من شويه دول. واحد، كنترول في. مهم جدا انك تسال العميل انه يشوف العمل اللي انت عملته قبل كده. ما تبعتلوش مثلا ملف وتقول له حمله وشوف، لا، هو عايز حاجه موجوده اونلاين يشوفها بسرعه. طبعا بسيب له لينك البورتفوليو بتاعي ولينك القناه لو حابب يبص عليهم، بس انا اديته نبذه بسيطه عن شغلي. لو حب شغلي من الفيديوهين اللي اتفرج عليهم هيروح بقى يبص مثلا على البورتفوليو الكامل او هيبص على القناه. لو فاكر انك خلصت البروبوزال كده تبقى غلطان، لسه في حاجات كتير جدا ممكن تتعمل تأهلك انك تكسب الشغلانه دي انت بالذات، وتخلي المنافسه ما بينك وما بين عدد قليل جدا اللي العميل بيختارهم. بيقول مثلا ده ولا ده ولا ده، مثلا بيقدم على الشغلانه 40 واحد ولا 50 واحد. اكتر 5 بروبوزال او 4 بروبوزال بيشد العميل، بيبدا يقارن مين ده ولا ده ولا ده. تعالوا نكمل ممكن نعمل ايه في البروبوزال يأهلنا ان احنا نكسب الشغلانه. بنشارك افكارنا مع العميل. ممكن نعمل له ايه، الفيديو بتاعه ممكن يكون عامل ازاي، هعمل له ايه يخليه يبيع اكتر. يعني هو دلوقتي واحد عنده معرض اساس، ممكن تعمل له فيديو ازاي. انا بفكر ممكن ايه الفكره اللي اعملها له، او هقول له هعمل لك ايه مثلا. كتبت له انا خلينا نعمل فيديو بيتكلم عن التفاصيل اللي موجوده في الفurniture اللي انت بتبيعه وازاي هو حلو. عارف كده لما بتحاول تقنع بنت انت بتحبها او تقنع باباك ومامتك ان هم يعملوا لك حاجه، ده نفس الكلام بالظبط. بتحاول تقنع العميل بيك. ببدا اخد ودي في الكلام معاه، مش مجرد خبط لزق واجري وارمي شوال. ده انا ما اتقبلتش، لا ما ينفعش. قلت له ممكن نعمل ايه في الفيديو، هساله سؤال، اخد ودي معاه في الكلام كده زي برضه ما بتاخد وبتدي مع الكراش عشان تفتح كلام. فهقول له مثلا الفيديو ده عايز تعمله من الصور ولا من الفيديوهات؟ انت عندك صور عايز تعمل منها فيديو كامل، ولا الماتيريال اللي معاك فيديوهات ولا عايز تعمل ميكس ما بين الاثنين؟ فاساله واقول له كده دلوقتي. ممكن كمان اقول له سطر حلو يشده. اقول له لو انت ما صورتش صور او فيديوهات اقدر اساعدك في انك تلقط صور كويسه او فيديوهات كويسه عن بعد. مش هروح اصور في المكان لان هو غالبا في بلد تانية. فممكن اقول له ازاي مثلا يمسك الموبايل يصور بيه، ازاي مثلا يمسك الكاميرا يصور بيها، الاعدادات اللي ممكن يستخدمها على الكاميرا بحيث يطلع صور كويسه وفيديوهات كويسه. فانت هنا بتحاول تشد العميل ليك وتفهمه ان انت فاهم اللي هو عاوزه بالظبط، يحس فعلا ان انت عايز تساعده، او ان الحاجه اللي انت هتعملها هتعود على البيزنس بتاعه بالنفع، مش مجرد ان انت تقفش منه الشغلانه وتاخد منه كام قرشين وتطير. اقول له مثلا طبعا هنا انا كنت مزود حرف الايه، فتطبيق جرامرلي قال لي ان حرف الايه ده ملوش لازمه فشيله، فالتطبيق شالهولي. في حاجات كمان ممكن تعمل. لو الراجل ده كان مثلا كاتب في وصف البروجكت بتاعه اسم الستور بتاعه، كان ممكن بقى اخش على جوجل كده ابحث اشوف عمل فيديوهات قبل كده، ايه الصور اللي بينزلها. اخش اقول له مثلا ده انت عملت فيديو قبل كده مثلا السنه اللي فاتت كان حلو جدا او كان وحش، كان ممكن يتحسن فيه كذا وكذا وكذا وكذا. كمان لو كان كاتب اسمه في نهايه البروجكت مثلا بخش اكتب له هاي محمود مثلا، لو كان اسمه محمود، اللي هو لازم احسسه ان انا مهتم بيه.
زيه زي الكراش بالظبط، خليكم فاكرين. كمان في البروبوزال بتاعك ده خلي العميل يحس بالحماس بتاعك وان انت عايز تعمل له الشغلانه على اكمل وجه. اعتقد حسيته من كلامي اللي انا بكتبه في البروبوزال ده بالحماس بتاعي، وان انا عايز اعمل له شغلانه كويسه، وان انا عايز اساعده فعلا. اكيد الكلام ده مش لله يعني، ما ناخد فلوس مقابل الكلام ده. مع ذكر سيره الفلوس بقى، تعالوا اقول لكم السعر اللي انا هحطه مثلا على البروجكت ده، وازاي مثلا نختار سعر كويس ما يكرهش العميل فينا ويجري، ويخليه يبص على البروبوزال بتاعنا اللي هو بروبوزال متكامل سعره كويس والكلام اللي بيقوله منطقي. مثلا هو البروجكت ده من 30 ل 250 دولار. تعالوا نبص على البروبوزالز اللي الناس عملتها قبلينا. خلونا ناخد الكلام ده كده كوبي عشان لو ضاع. 180 200 200 250 160 180 200 110 166 30 مش عارف ايه. فدلوقتي انا خدت فكره سريعه عن الاسعار اللي اتحطت للراجل ده. انت بتعتبر نفسك في مزاد وبتحط للراجل سعر كويس. فانا مثلا هنا بعد ما بصيت على معظم الاسعار اللي محطوطه، فانا ممكن ارمي له مثلا هنا $100. سعر حلو، مش غالي ولا واطي. زي ما قلت لكم فعلا ان الكلام اتمسح، فنعمل له كنترول في. خلي عقلك شغال كده وانت قاعد على الموقع، مش اللي هو كوبي بيست سلام عليكم. هخلص البروجكت ده في قد ايه؟ هقول له مثلا ان انا اخلصه لك في 3 ايام. هحط 100 برضو في المايلستون ده. مثلا هقول له انا عايز مثلا اخد 50 في نص البروجكت و50 في اخرها، واخد ال 100 كامله في اخر البروجكت، وهكذا. ده اللي العميل بيعمل له فند على الموقع، بحيث ان انت لما تخلص الشغلانه او خلصت جزء منها حسب ما تتفقوا، بيبدا يعمل ريليز للدفعه اللي هو حطها دي. فانا اقول له المايلستون عايز دفعه واحده 100 في اخر الشغلانه. كده طبعا احنا خلصنا البروبوزال. تعالوا نعمل بليس بيد. نزل البروبوزال بتاعي اهوت. كده انا خلصت البروبوزال بتاعي اللي انا مقتنع بيه وقدمته. تعالوا بقى نشوف بعض البروبوزال اللي الناس قدموها واقيمها لكم. هل البروبوزال ده كويس؟ هل هيحطه في المنافسه ولا لا؟ تعالوا مثلا وليكن الراجل ده I am going to create advertisement for your furniture store in Adobe After Effects by using the product's image and I am going to deliver the complete file in 3 days full HD quality. مثلا الراجل ده منافس قوي ليا، كاتب كلام كويس، قال له ان انا هعمل لك فيديو كويس من صور الفurniture اللي عندك في برنامج ادوبي افتر افكتس، واخلص لك الكلام ده في 3 ايام وفي فول اتش دي كواليتي، هديك فيديو كواليتي عاليه. الكلمه دي بتشد العملاء بالمناسبه. قال له here are some relevant works I have done. هنا بعض الاعمال السابقه المتعلقه او زي البروجكت بتاعك، وحط له شويه لينكات. تعالوا نفتح مثلا اول لينك ده كده ونقول له جو تو. هنا بيقول له ان انا ممكن اعرض الفurniture بتاعك زي ما عملت في الفيديو ده. فهنا البروبوزال ده يعتبر قوي هو كمان ويشد العميل. كمان قال له في اخر سطر كلمه حلوه جدا، قال له انا حابب اتناقش معاك شويه عن البروجكت ده قبل ما تعمل لي اوورد. فهنا العميل ممكن يتحمس يشوف الفريلانسر ده عايز يكلمه في ايه مثلا. تعالوا نشوف مثلا حد تاني. Hey you are professional animators and motion graphic artist you can see our symbol. ده كده هجاص ما شافش البروجكت اطلاقا، وقال له ان احنا بنحرك وبنعمل موشن جرافيك. الراجل مش طالب موشن جرافيك اساسا. طبعا اعتقد انتوا بقيتوا شاطرين دلوقتي وتقدروا تعرفوا البروبوزال الكويس من البروبوزال لاي كلام اللي ملوش لازمه. فهنا انت ممكن تبص على البروبوزال اللي الناس كاتباها دي وتختار احسن كلام من كل واحد وتبدا تحطه في البروبوزال الخاص بيك انت. بس طبعا مش في الشغلانه دي، لان انت لو عملت كده وقعدت تاخد احسن حاجه دلوقتي هتضيع وقت كتير اول ما تقدم على الشغلانه. طبعا زي ما قلت لكم من شويه انك تقدم بسرعه عشان العميل يشوف البروبوزال بتاعك بسرعه لو هو فاتح. فانا بتكلم على الشغلانات اللي بعد كده. خليكم صحصحين كده وربطوا الكلام ببعضه عشان تبقوا شاطرين وانتوا بتقدموا على البروبوزال، عشان محدش يجي يقول لي ده انا قدمت وما اتقبلتش في الشغلانه. مش معقوله بعد ما تقدم بالطريقه اللي انا بقول لكم عليها ديت مفيش عميل واحد يجي يكلمك. يعني مستحيل، لان انا عملت كده قبل كده واتقابلت في شغلانات كتير ما شاء الله على المواقع كلها. طبعا ايا كان مجالك فانت بتقدم بنفس الطريقه بالظبط. خلينا ناخد فاصل سريع كده هيعجبكم في صلب الموضوع. كنت الصبح قاعد على الفيسبوك فقابلني بوست حلو جدا لواحد ديزاينر بيعرض صوره قبل وبعد. تعالوا نشوف الصوره دي قبل وبعد عامله ازاي ونعقب عليها في اللي يخصنا. دي الصوره قبل زي ما احنا شايفين. تعالوا نشوف الصوره بعد عامله ازاي بقى. اوه واو، حاجة لطيفة جدا. متعوا عينيكم بالجمال اللي حصل ده. مثلا لو ديزاينر موجود على موقع العمل الحر ولقى شغلانه مضمونها ان واحد عايز يعدل على الصور بتاعته او مثلا يمسح الحاجات اللي ملهاش لازمه او يحسنها له، فلو قدم على الشغلانه بالعمل ده فيعمل له اوورد على طول، لانه شايف عمل واقعي الديزاينر ده عمله قبل كده. طبعا مع شويه الحاجات اللي احنا اتكلمنا عليهم من شويه دول. تعالوا نخش على ثالث حاجه. متخيلين ان كل ده بنتكلم على اول حاجتين؟ فعلا الفيديو ده مهم جدا جدا جدا، لا يخرج عنه اي امتحان زي ما بيقولوا. فاي حد يعمل الكلام ده ان شاء الله هيتقبل في الشغلانه اللي هو بيقدم عليها. تالت حاجه بقى، بعد ما انت خلاص قدمت على الشغلانه، انا كعميل خلاص بشوف البروبوزال بتاعك، انت قلت لي كلام حلو وبتاع،
فهبدا اتقص عنك اكتر، اشوف مثلا البروفايل بتاعك عامل ازاي، انت مين. فاضغط مثلا على البروفايل بتاعي. فانا دلوقتي كعميل هحكم على البروفايل بتاعي عامل ازاي. دخلت لقيت صوره لطيفه، كاتب تفاصيل عني، بقول له ان انا بعمل ايديت للفيديوهات، بستخدم مثلا البريمير، افتر افكتس، ادوبي اديشن. بقدر اعدل على الصور برضو، بستخدم اللايت روم والفوتوشوب. بقول له برضو ان انا فيديوجرافر وفوتوجرافر موجود في دبي حاليا. كمان بقول له لو انت عايز شغل احترافي في وقت قليل ما تترددش انك تتواصل معايا. هنا انا ما هريتش في البروفايل، ما قلتلوش ان انا عندي 50 سنه خبره. في ناس بيبقى عندهم 15 سنه و20 سنه ويقول له ده انا 17 سنه خبره. ازاي يا ابني كنت شغال فيديو اديتور وانت مولود؟ فالله يبارك لكم، نقول كلام واقعي عشان العملاء تصدقنا. كمان ملوش لازمه نهري في اي كلام ونحط انا مثلا مواليد محافظه ايه ومش عارف بدرس ايه ومش اي كلام ملوش لازمه في البروفايل بتاعك او مش تخصص بتاعك، ما تحطوش. واحد مثلا يكون كاتب هوايتي لعب الكره والسباحه، انا كعميل هستفاد ايه من الحوار ده؟ بتلعب يا عم بعيد عني. واخدين بالكم ان الصوره نفس التيشيرت، بس الصوره دي في مصر، انا في دبي حاليا. اخلص يابا. حاضر هخلص معلش. خلي البروفايل بتاعك مخصص، يعني ما تبقاش كاتب انك بتشتغل كل حاجه في الدنيا. لا، مثلا انا واحد فيديو اديتور، ما اكتبش مثلا انا شغال ترانسليتور وفويس اوفر ومبرمج ومترجم وطباخ وجزار ما ينفعش الكلام ده كله، انا هشوفك مش بروفيشنال اطلاقا، فاللي هو ابعد عنك. لا، انت شغال كل حاجه يا عم. الكلام ده تحديدا في المواقع اللي ما فيهاش انك تنزل خدمه العميل بيلاقيها لما بيدور عليها. خلينا نشرح الحته دي اكتر، مثلا على فريلانسر، اب وورك، بيبول براور، جور والكلام ده كله. هنا العميل بيخش يبص على بروفايلك، بيشوف المعلومات عنك. اما مثلا على موقع زي فايفر وخمسات، فهنا العميل مثلا بيبحث بكلمات مفتاحيه وليكن مثلا فويس اوفر، فيظهر له كل الناس اللي بيعملوا فويس اوفر، هتظهر له الخدمه بتاعتك. بس ممكن لما يبقى يخش على البروفايل بتاعك يلاقي ان انت بتعمل حاجات تانية اضافيه. ففي المواقع المصغره ممكن تحط كل الخدمات اللي انت بتعرف تعملها. خلينا نروح للنقطه اللي بعد كده وهي متعلقه بالبروفايل برضو، بس حبيت احطها في نقطه لوحديها وهي التقييمات، لان التقييمات مهمه جدا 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 لغايه الصبح. عدد التقييمات اللي انت واخدها او الفيدباك او الريت اللي انت واخده بشكل عام على بروفايلك مهم قوي. هنا لو بصينا على البروفايل بتاعي مثلا، فهنلاقي هنا ان انا واخد 152 تقييم والتوتال 4.9 نجوم، يعني تقريبا 5 نجوم. قولوا ما شاء الله عشان ما اخدش فيدباكات مش لطيفه الايام الجايه. فهنا كل ما كانت التقييمات بتاعتك اكتر كل انا ما اقتنعت بيك كعميل، اللي هو هقول لنفسي ده اتعامل مع 152 فرد قبل كده وعامل لهم شغلاناتهم ومحدش اشتكى منه، فاكيد انا مش هشتكي منه وهيعمل لي الشغل اللي انا عاوزه. وهنا نصيحه صغيره جدا، محدش يستذكى وياخد عميل بره عشان يوفر النسبه اللي الموقع بياخدها. هنا انت بتخسر تقييم يا معلم، والتقييم اهم من الفلوس. التقييم بيفضل، الفلوس بتتصرف. انا عن نفسي دلوقتي بندم على الشغلانات اللي اتعملت بره، كان زمانها فادتني وبقى عندي تقييمات اكتر من كده بكتير على الموقع هنا. سامعك يا اللي بتقول امال انا يا اللي ما عنديش ولا تقييم اعمل ايه؟ تقلقش، انا كنت زيك كده في يوم من الايام. كل اللي موجودين على الموقع دلوقتي كانوا زيرو فيدباك في يوم من الايام، الا انهم عملوا الكلام اللي انا بتكلم فيه من شويه والكلام اللي لسه هتكلم فيه كمان شويه، فربنا وفقهم وبقى عندهم بروفايلات كويسه على الموقع. طبعا لو حد جه في باله ازاي يا واد يا محمود خلصت الشغلانات دي كلها بتقييم كويس جدا، يعني مثلا ما شاء الله 5 5 5 5 5 اهوت. هنا في كل الشغلانات دي انا كنت بفهم العميل ده عايز ايه ودماغه رايحه لفين وايه الشغل اللي متوقعه، بقوم اعمل له اللي هو عاوزه بالظبط، يمكن احسن كمان، بحيث لما يشوف الشغل يقول لي واو انت عملت اللي انا عايزه بالظبط. كمان بخلصه له في وقت قصير جدا، ما بطولش في وقت البروجكت، حتى لو هخلصه النهارده كمان ممكن ما انامش مثلا لغايه ما اخلص له البروجكت واسلمه له في نفس اليوم، فابقى خلصت له البروجكت بالشكل اللي هو عاوزه في وقت قليل جدا. معظم الشغل على مواقع العمل الحر اصلا بيبقى مستعجل. كمان مهم جدا ان التواصل يكون مع العميل، اول ما يبعت لك رساله ترد عليه، ما تردش عليه بعد بكره، اول ما يبعت لك رساله ترد عليه في نفس اللحظه. وده برضو مرتبط باول حاجه قلتها خالص، انك تبقى موجود اونلاين وقت كتير عشان تقدم على الشغلانات، وعشان لو حد بعت لك انه عايز يتناقش معاك في البروجكت ده يلاقيك اونلاين فيكلمك دلوقتي. فانت في كل الحالات سواء ما اتقابلتش في الشغلانه او اتقابلت في الشغلانه تبقى اونلاين. كمان معظم المواقع بيبقى لها تطبيقات على الموبايل او مربوطه بالايميل، فاول ما العميل بيبعت لك بيجي لك رساله على الايميل وبيجي لك رساله على التطبيق. فالخلاصه لما عميل يبعت لك رساله رد عليه في اسرع وقت ممكن. وده يدخلنا للنقطه اللي بعد كده وهي الصبر، انك تحصل على اول تقييم او انك تجمع عدد التقييمات ده كله، او يبقى عندك بروفايلات عليها تقييمات كويسه على كل المواقع. ده مش هيجي كده في لمح البصر، لا ده لازم صبر من هنا للسنه الجايه. يعني انا مثلا لو كنت يئست بسبب الايام اللي انا دخلت فيها على الموقع وما اتقابلتش فيها ولا شغلانه، ما كنتش وصلت اللي انا وصلت له دلوقتي. اهم حاجه لازم يكون انت حابب الموضوع، حابب انك تكسب فلوس، حابب انك تستقل بنفسك، فده هيساعدك انك تصبر. هنا ما تخليش الاحباط او اليأس يأثر عليك، ما تخليش طول الطريق يمنعك عن انك توصل لنقطه النهايه. نقطه النهايه بالنسبه لك وانك تحصل على اول تقييم، او تحصل على تقييم بعد اللي انت خدته قبل كده، او انك تزود عدد التقييمات على البروفايل بتاعك. تعال نخش على النقطه اللي بعد كده من الحاجات المهمه في انك تحصل على شغلانات ممكن ما تظهرلكش على الهوم مثلا او انت بتسكرول، انك تبحث بكلمات مفتاحيه في البار بتاع السيرش، موجود على معظم المواقع. خلينا اوريكم ازاي بنستخدم الحته دي. وليكن مثلا على موقع ابورك هنا كده،
زي ما انتم شايفين دي كلمات مفتاحيه انا باحث بيها قبل كده. مثلا لو عايز ابحث عن شغلانات العملاء اللي منزلينها مثلا من دبي، فدبي دي هتجيب لي كل الشغلانات اللي مكتوب فيها كلمه دبي او العملاء اللي منزلينها من دبي. تعالوا وليكن نضغط عليها مثلا انتر. هنا اللي منزل الشغلانه دي من دبي. هنا مثلا عايزين محامي في دبي، واحد عايز ماركتنج بلان العميل من دبي. فكده فهمتوا القصه. خلينا نبحث مثلا بكلمه تانية غير دبي دي. Arabic voice over، سعودي Arabic voice over ميل. طبعا الكلام ده ممكن ما يظهرش على الهوم وانا بقلب زي ما قلت لكم من شويه، فانا بحط الموقع تحت المجهر كده واشوف لو في حاجه فايتاني. Arabic voice over needed، female voice over artist، Arabic voice over، Arabic voice over. طبعا بيبقى في صفح كتير جدا بتقعد تقلب فيهم وبتقدم على الشغلانات اللي انت بتعرف تعملها. تعالوا نخش للنقطه اللي بعد كده، وهي انك ما تكتفيش بموقع واحد. زي ما انتم شفتوا دلوقتي ان انا اوريدي عندي بروفايل على الموقع ده وعلى فريلانس على كل المواقع اوريدي، فبجرب حظي فيهم كلهم. تعالوا نشوف البروفايل بتاعي مثلا على بورك. هنا هتلاقيه زي التاني بالظبط، يعني انت هتظبط بروفايل واحد على موقع واحد وتاخد الباقي كوبي في كل المواقع. هنا من ضمن المميزات في موقع ابورك ان انت ممكن تبقى شغال في اكتر من مجال وتخصص بروفايلات لكل مجال، فدي من ضمن المميزات اللي في موقع ابورك. كل موقع له مميزات وعيوب وهكذا. انا البروفايل بتاعي كويس زي ما انتم شايفين، فهنا انا كنت مهتم بكل المواقع في وقت واحد، بحيث ان لما عاوز اقدم على اي شغلانه على اي موقع يبقى البروفايل بتاعي مأهلني ان انا اقدر اقدم عليها. النقطه اللي بعد كده وهي تعامل مع مواقع العمل الحر بجديه تامه. ما تقولش مثلا ان انا هخش اجرب المواقع دي اشوفها حقيقيه ولا نصب ولا بيقولوا اي كلام ولا بيقروا عشان يعملوا فيديوهات على اليوتيوب والكلام ده. انا جاي من هناك اهوت وبقول لك الموقع ده حقيقي، المواقع كلها حقيقيه 100%. واقرب مثال ان في فلوس اوريدي موجوده في المواقع انا كاسبها خلال الشهر ده. فلو انت فعلا عندك مهاره خش على المواقع واديها وقت واعمل كل الكلام اللي انا بقوله خلال الفيديو ده، وش ان شاء الله لازم هتتقبل في يوم من الايام. النقطه دي تدخلنا للنقطه اللي بعديها، وهي ان يكون عندك مهاره قويه جدا وانك تفضل تطور من المهاره دي مع مرور الوقت. وهنا نصيحه وهديه في نفس ذات الوقت. زي ما انتوا عارفين احنا بنحب الحاجه اللي ببلاش، فلو انت حد عندك مهاره اوريدي او حد لسه بيختار مهاره معينه انه يبدا فيها، في مواقع كتير جدا مدفوعه ومش مدفوعه ممكن تبداوا تتعلموا منها. من المواقع المهمه جدا المدفوعه، بس انا هديكوا شهرين مجانا عليه كورسات في كل المجالات. الموقع ده سكيل شير، هسيب لكم لينك تسجلوا منه، هتلاقوه في الديسكريبشن تحت. ايا كان المجال اللي انت حابب تطور نفسك فيه خش الشهرين دولت افحت نفسك فيهم، اتفرج على كل الكورسات اللي تخص المجال بتاعك، اتفرج على الحاجات الجديده. عايز تتعلم اي حاجه ابحث هتلاقيها، مش شرط سكيل شير، ممكن اي موقع تاني انت حابه، ممكن يوديمي، ممكن يوتيوب، اي موقع هتلاقي الحاجه اللي انت حابب تتعلمها عليه. دوس يا معلم وطور من المهاره اللي عندك. عاشر نقطه والاخيره وتعتبر من اهم الحاجات اللي ساعدتني ان انا اوصل للي انا فيه دلوقتي، وهي الصدقه. ومن ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. كتير جدا كان بيقابلني شغلانات في حاجات مخالفه مثلا زي الكحول او مثلا رقص او مش عارف، فانا كنت بحاول اتجنب البروجكتات دي على قد ما اقدر. كمان الصدقه لو انا تصدقت بدرهم ربنا بيردهم لي 10 دراهم. اهم حاجه ان هي تكون سليمه وتكون واثق في ربنا ان انت بتطلع ده لله فربنا هيكرمك. كمان الصدقه من اعظم العبادات اللي ممكن تتقرب بها ربنا. طبعا ده مش مجال الفيديو، بس لو مثلا واحد تعبان فانت ممكن تتصدق بالنيابه عنه، او هو اللي يتصدق عشان ربنا يشفيه وربنا هيشفيه، او واحد مثلا في ضيقه فيتصدق باللي في ايده فربنا يوسعها عليه. بس انا كده يعتبر خلصت النقطه دي، وبالتالي يعتبر خلصت كل 10 نقاط. لو انت وصلت للحته دي في الفيديو قول لي ان انت وصلت لها في الكومنتات. عايز اعرف الناس حابه الموضوع، حابه تعرف عنه اكتر ولا لا. قولوا لي عايزين فيديوهات كمان عن الفريلانسنج، ولا اكمل مثلا فلوجات، ولا اتك على الفريلانسنج شويه وانزل فيديوهات اكتر عنه. كمان ممكن تشاركوا الفيديو ده مع اصحابكم اللي هم حابين يبقوا فريلانسر بس تايهين في النص. الفيديو ده هيساعدهم جدا ان شاء الله ان هم يبقوا فريلانسر شاطرين جدا. كمان قولوا لي رايكم في الكومنتات، وهل فعلا كنتوا بتعملوا الكلام اللي انا قلته طول الفيديو ده ولا كنتوا بتقدموا وخلاص؟ قولوا لي الحقيقه. تمام هستنى. طبعا ده انستجرام بتاعي، روحوا اعملوا لي فولو، بنزل لك صور كواليس ستوريز حاجات حلوه هتعجبكم يعني ان شاء الله. طبعا مش محتاج افكركم باهميه اللايك، انتوا عارفين كويس جدا. فلايك للفيديو ده واعملوا سبسكرايب للقناه وفعلوا الجرس عشان يوصلكم اي حاجه انا هعملها. ده كان فيديو النهارده. شكرا انكم شاطرين وبتحاولوا تطوروا من نفسكم. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.